لا تخافي، هالندر رح ياخد جزاته ويفوت على السجن. هلأ ما عاد يقدر يأذيكي أبداً. تعالي معي، يلا. خدي نفس، حاولي تتنفسي منيح. يلا كمان شوي. ايه هيك. ليكي عملناها من قبل وهلا فينا نعملها كمان. تقدري مو هيك؟ ايه. حلو، تمام، خلصت. صار فيكي تهدي شوي. يلا لشوف، عيديها وراي. خلصت. خلصت. تمام. تحسن نفسك، تعلمتيها بسرعة. ليكي رجع تخربط تنفسك. لا عادي، أنا منيحة. بدهم الست جولبيري مشان ياخدوا إفادتها، ورح ياخدوا إفادتك بغرفة تانية أمير بيك. لا تاكلي هم، أنا هون. تعال معي. أمير بيك لسه ما طلع. بس لحظة، ما في داعي تخافي، بس أنا لازم ضلني هون لسه شوي. سفر رح ياخدك على البيت، لا تخافي. ليش؟ ليش لسه بدك تضل هون؟ في شوية إجراءات. تمام؟ أنت روحي على البيت وارتاحي. بخبرك بس ارجع. لازم نمشي. لوين؟ اسمعني، هو بريء، كان عم يحميني، بس صدقني. سفر، خدها على البيت. ست جولبيري تفضلي. مستحيل، ما رح روح. اتركوه، هو كان عم يحميني. والله هو بريء، كان عم يحميني.